جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. أنيا؟ أنيا؟ تعا ولا تجي وكذوب علي، الكذبة مش خطية، وعدني انه رح تجي حلو كتير. جارنا العزيز هون وما حدا بالضيعة كلها بيعرف مين؟ راجو. لكن المدينة أغرتك أنت كمان، ها؟ قلي شو عم تعمل أنت هون؟ اللي كذب وإجا لهون هو اللي لازم يعطي التبريرات. ليك راجو القصة، لهان إجا معي ليوصلني. عن جد؟ طيب ليش حتى يخبي هذا الشيء عن كبير الضيعة؟ بجوز لأنه كنا كتير مستعجلين وأكيد نسي خبره. ما كان عنده وقت يقول الحقيقة، بس بيقدر يكذب، صح؟ شوف راجو، أنت بتعرف كل شيء، ما في داعي يخبي عنك. أنا بحاجة لمكان فيني أقعد فيه، ولهان بيعرف السيد ميتال أكثر مني، لهيك ما بنقدر نقول هالشي لكل الناس. لهيك طالما هاد كلامك انتي فأكيد صحيح، بس لسه في شي واحد ما عم يفوت بعقلي. انتي اللي عايشة بالمدينة ما بتعرفيهم، وهذا الولد اللي بحياته ما اجى عليها من وين بده يعرف هيك ناس مهمين؟ والمعنى؟ أنا غلطت بشي؟